لو جينا نتكلم عن المزايا بتاعت صيام المتقطع، هنقول اول حاجه ان هو بيحسن جدا من حالات مقاومه الانسولين، بيحسن جدا من اي حد عنده مشكله تقص الانسولين، زي مثلا تكاسل المبيض، زي مثلا سكر النوع الثاني. طبعا مع اخذ في الاعتبار مواعيد وتظبيط مواعيد السكر كأدوية وكجرعات وكنسبة كربوهيدرات. لازم طبعا ده يكون يعني منظم بشكل كويس مع دكتور السكر. فبالتالي احنا عايزين نقول ان هو اي حد عنده مشكلة في الانسولين احنا بنخلي الجسم يقطع كربوهيدرات ويقطع اكل تماما لمده 16 ساعه، فده بيحسن حساسيه الانسولين. بدل ما انا بتك على الانسولين او بحمل على الانسولين حمل كبير جدا وبديله كميات سكر كتيره جدا فهو مطلوب منه ان هو يحرقها، لا انا بسحب السكر لمده 16 ساعه. فبالتالي الجسم او الانسولين هيبدا يتعامل مع السكر لمده 8 ساعات فقط، بلس ان انا حتى في ال8 ساعات دول انا مش هديله سكريات بسيطه او هديله